اكيد بتكذب صح؟ انت اكيد بتكذب، قول انك بتكذب. ادم ليه يا رب كده؟ ليه يا رب كده؟ ماشي نلوم ربنا. مش هينفع نلوم دكتور. بعد اذن حضرتك انا عايز اشوفه. مش هينفع دلوقتي، ربنا معاكم بيصبركم. اصل هو الصبح كان بيقول لي اصل انا يا بابا انا مش انا وانا مش في حضنك، فأنا بس عايز أخش أقول له إن أنا مش هكون أنا وهو مش فاضي. ما تلمسنيش لسه ريحته لسه في هدومي، مش عايز أضرب. أنا كنت عارف إنه هيكسب، حلمت إنه هيكسب، كنت متأكد إنه هيكسب.